يا سلام يا سلام على معيشة عايشة هاد السيد. كما كتشوفوا هنايا مشى للطبيعة، الثلج، ودار خيمة فوق الثلج وحفر حفرة باش ياخد منها الحوت. وشوفوا كيفاش عايشين، سبحان الله، ما جاهمش البرد، عايشين السعادة سبحان الله. ها هو كيخوي عليه الماء بارد مثلج، ما عرفتش كيفاش كيحسوا والله. هنايا كيحفر باش ياخد الحوت باش يتغداو به. شكون اللي عزيز عليه بحال هاد المغامرات وهاد العيشة مرة مرة يعيشها الانسان، ما نبقاوش نفس الروتين نفس. انا بعدا ما نقدرش على الثلج، نمشي للجبل، نمشي للطبيعة الخضوريه، الثلج ما نقدرش على البرد. وهنايا جايبين معاهم الدوزان كلهم وال matériel ما نساو والو، جايبين على شي جلسه وجايبين كلشي. هنايا راه حفر ديك الحفرة وكياخد منها الحوت باش يطيبوه، والحوت طري عرفتي كيشهي كيشهي يا سلام. غيطيبو في الزيت، وجايب معاه البوطه ديالو، وجايب معاه المواعن فاش يطيب وكلشي جاي جاهز، ما خاصو حتى شي حاجة. وهنا كيغسل داك الحوت طري كما كتشوفوا الحين، وهنايا هو كيغسل فيه وقطعو. يا سلام، شوفوا اللحيمه طرية، تاكلي بحال هاد الحوت طري ونقي ومصيده بيدك، صراحة الله احسن اكله واحسن جليسه. هنايا كيطيب فيه. واش غنقول لك اخويا، بصحة والراحة. ولا عجبكم الفيديو، عجبكم بحال هاد الفيديوهات هادو وهاد النوع الفيديوهات، خليو لي رايكم في التعاليق باش نبقى نستمر نحط لكم بحال هاد الفيديوهات هادو. وما تنسونيش بالدعم ديالكم و like واشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد.